سلام سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، كما عودتكم دائما بفيديوهات جديدة وفي متناول الجميع، فيديوهات اقتصادية بمقادير بسيطة درت فيها طاولة عشاء بزاف شابه. جبت لكم اليوم فيديو على les crêpes salées وتانيك عصير الفراوله. الصدقولي فيديو بزاف شباب. هنا كيما راكم تشوفوا بعض المقتطفات تاع الفيديو على محتوى تاع الفيديو. ان شاء الله برك تكون عندكم رحابه صدر باش تكملوا الفيديو للاخير. ولا كنتوا اول مرة تزوروا قناتي ما تنسوش تشتركوا في القناة بالضغط على الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، وما تنسوش تدعموني باللايك والتعليقات تاعكم سواء كانت سلبية ولا إيجابية. قبل ما نبداو الفيديو نقول لكم صلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام، ونخليكم كالعادة والعوايد مع المقادير. نبدا بوصفه تاع les crêpes. الوصفة تاعي تاع les crêpes عندي زوج كيسان تاع الماء، نضيف لها مغرفه صغيرة تاع السكر ومغرفه صغيرة ولا نص مغرفه تاع الملح على حسب الذوق، نزيد لها مغرفه كبيرة bien bombée تاع اللحظة، ونزيد لها كاس ونص تاع الفرينة. نخلط كامل هادو les ingrédients مع بعض بال fouet ولا بال batteur كيما تحبي، ونخليها تريح مده 15 دقيقة. هنايا تقدري تعوضي اللحظة والماء بزوج كيسان تاع الحليب في بلاصة زوج كيسان تاع الماء وكاس تاع ومغرفه تاع اللحظة، نديرو directement زوج كيسان تاع الحليب. انا هنايا ما كانش عندي الحليب، genre ماشي ما كانش عندي الحليب، كان عندي كمية قسمه ندير بها la sauce béchamel. l'appareil تاع la pâte تاعي ما كانش عندي الحليب، alors استعملت اللحظة والماء. كيما راكم تشوفوا هنايا les crêpes تاعي بعد ما ريحولي بديت نطيب فيهم، وما تخموش الا تقطعت لك شوية هادو les crêpes puisque ما حاش يغبنوك في الخدمة. نكمل نطيب كامل les crêpes تاوعي معاكم، طريقه سهلة وواضحة وفي متناول الجميع. كيما راكم تشوفوا هنايا نطيبها من تحت، نعاود نقلبها ونخليها طيب لي شوية تانيك من الجهة الاخرى، ونجي باش ندير معاكم la farce. La farce تاعي هنايا عندي كمية تاع الدجاج، انا هنايا استعملت غير كمية قليله تاع الدجاج رحيته، نص حبه بصل مسكرفجه في الرقيق، حوالي 3 سنينات تاع الثوم مسكرفجين في الرقيق، حبه فلفل تانيك مقطعه en petits cubes، ندير الملح، الكركم، فلفل كحل وسكرجبير، بلا ما نساو الزيت. نخلط كامل هادو les ingrédients مع بعض ونحطهم على النار يتقلاو على النار قليله حتى يتقلاو لي bien هادو les ingrédients ويبداو يذبالو. ندير كمية صغيرة تاع الماء غير باش نضمن باللي الفلفل تاعي تخلو شوية تاع الطياب. هنايا الا تحبي الفلفل تاعي تخليه، الفلفل تاعك تخليه شوية مقرمش، ما تكثريش كمية تاع الماء، بصح الا تحبي يكون طايب بالبزاف ديري كمية معتبره تاع الماء. كيما راكم تشوفوا هنايا بعد ما نشفت كامل هذاك الماء ضفت لها كمية تاع ال fromage fondu وقاعدة نحرك فيه حتى يتجانس لي كامل مع les ingrédients، وزدت له كمية تاع ال fromage râpé. نجي هنايا باش نفرسي les crêpes تاوعي. هنايا خديت le plat تاعي دهنته بالزيت ونبدا نخدم معاكم les crêpes تاوعي نفرسيهم bien كيما راكم تشوفوا هنايا. الشكل اختياري، تحبي ديري على شكل مستطيل كيما درتو انايا، ولا تحبي ديري على شكل كاريات، الاختيار يولي ليك. انا هنايا استعملت شكل مستطيل كيما راكم تشوفوا هنايا. الحبة هذه تقطعت لي بصح عاودت سقمتها bien وريكتيفيتها وخرجت لي علامة. حطيت كمية تاع la farce في ال côté، ما كان لا نزيدو les fromages هنايا puisque la farce تاعي déjà راهي معمره ب les fromages، و la sauce béchamel تاعي تانيك عمرتها bien ب les fromages. دوك ان شاء الله حتشوفوا الطريقة كيفاش حضرت la sauce béchamel. لويها على شكل بوراك ونحطها في le plat. انا هنايا درت غير 3 حبات تاع les crêpes salées à la crème، وحبه درتها على شكل carré باش نوليكم النوع واحد اخر تاع les crêpes. كيما راكم تشوفوا هنايا. نعمر كامل les crêpes تاوعي ونستفهم في ال plat، ونجي باش نخدم معاكم la sauce béchamel. بعد ما كملت هذوك الحبات اللي درتهم على شكل مستطيل، هذه الحبة حنديرها على شكل مربع. هذه ما حاش نديرها la sauce béchamel، غير نحمصها برك في المقله ونحطها. وهذه الحبة صغيرة درتها لبنتي انيا. وهنايا جيت باش نوجد معكم la sauce béchamel. درت مغرفه bien bombée تاع الزبدة ذوبتها، ضفت لها حوالي زوج مغارف تاع الفرينة، زوج مغارف كبار تاع الفرينة، خلطتهم bien مع الزبدة، ونضيف لها كمية تاع الحليب. هنايا درت نص لتر تاع الحليب، نفرغها على الخليط ونخلطها bien بال fouet حتى نذوب كامل هذيك الفرينة وتعقد لي. ما لازمش نحبس في التحرك تاعها، puisque لو كان نحبس دير لي حبيبات. Alors نقعد غير نحرك فيها حتى نتحصل على القوام اللي حبيته. هنا القوام ما حبيتوش جاري جاري وما حبيتوش عاقد، حبيت قوام معتدل. نحيتها من النار ورابيت عليها شوية تاع ال noix de muscade، درت لها شوية تاع الفلفل الكحل والملح، خلط كلشي bien مع بعض، ونضيف كمية تاع ال fromage fondu ونزيد كمية تاع ال fromage râpé. تاني كنخلط كلشي bien مع بعض. كيما على بالنا باللي les gratins وهادو صوالح كامل يحبوا bien ال fromage، قد ما ديري الفروماج في les gratins تاوعك قد ما يجو بنان. نحرك كامل هادو les ingrédients كيما قلت لكم، نضيف له كمية تاع ال fromage râpé ونفرغو على les crêpes تاوعي. قبل ما نفرغهم على les crêpes نتيستي la sauce béchamel تاعي، نذوقها نشوفها الى جات لي مالحة ولا مسوسه. انا نحب la sauce béchamel تكون فيها شوية تاع الملوحيه باش تعطي البنه. نفرغها على les crêpes تاوعي وندخلهم لل four، نشعلهم حوالي 5 دقائق برك من تحت، قسمه تبدا تغلي برك، ونطفي عليها ونشعلها من الفوق. كيما على بالنا باللي كلشي راه طايب، الدجاج راه طايب، les crêpes راهم طايبين، و la sauce béchamel تانيك راهي طايبه. ندير لها كمية معتبره تاع ال fromage râpé وندخلها لل four. هنايا نجي باش ندير معاكم ال jus تاعي تاع la fraise. عندي كمية تاع les fraises وعندي des petits cubes هادوك تاع القارص. راكو شفتوا déjà الطريقة كيفاش نحتفظ بالقارص في المجمد تاعي. نضيف لها كمية تاع السكر والحليب ونميكسي كلشي bien مع بعض ونفرغو في الكؤوس ونخليه يبرد. اما الحبة اللي درتها carrée كيما راكم تشوفوا هنايا، راح نحمصها برك شوية في المقله ونجبدها ونقدمها، ونتلاقاو ان شاء الله على طاولة التقديم. كيما راكم تشوفوا هنايا، شوفوا les crêpes تاعي كيفاش جاولي، الله الله جاولي بزاف شابين. و le jus تاع la fraise تانيك جاني بزاف شباب. انا بنتي ما تاكلش les fruits، بصح كي ندير les jus هادو تاكلهم، surtout كي تشوف حتى la paille كاعيتيك تحوس تاكلهم. Alors tellement ما تاكليش les fruits نعوضها ب les jus nature في الدار. كيما راكم تشوفوا هنايا les crêpes تاوعي، شوفوا كيفاش جاوني، الله الله جاوني بزاف شابين. الصدقوا لي الوصفة بزاف شابه، وتانيك وصفه صيفية وتاع تمتم توجدوهم، ماشي حاجة اللي تشد بزاف اليد. وفي نهاية الفيديو ما عليا غير نقول لكم يعطيكم الصحة وشكرا، وانتظروني مع وصفة جديدة وفيديو جديد بإذن الله وفي أقرب وقت. ونشكر les abonnés تاوعي اللي راهم toujours يدعموني في قناتي، ونزيد نشكر les abonnés اللي راهم جداد في قناتي، نقول لهم أهلا وسهلا وشكرا لكم.